الحقيقة يمكن مرق حالة أو اثنين فقط اللي هو ترفع حروري كان ملفت النقص اللي صار. يعني نحن حسينا انه جاب نتيجة تمام. زائد انه انعكس الموضوع عندنا بمشفى تشرين انه الحقيقة في أسرة فاضية. يعني نحن ولا مرة كانت صدرية حتى قبل الكورونا يكون فيها أسرة فاضية. عم نشوف انه فاد هذا الشيء، عمل إفادة. عموما إذا اجى حدا عنده حرارة، عندك حال احتمالين: يا اما هو معه حرارة ومنيح حيويا، يا اما هو عنده حرارة بس بحاجة دعم، يعني ناقص اكسجين وضغطه نازل، سوء حالة عامة. مباشرة بيتم الفرز. الأدوية اللي لحد هلا البروتوكول العلاجي المستخدم بالكوفيد 19 هو اساته بالكلينيكال ترايلز، يعني بتجارب سريرية بالعالم، ومو بس هون. ما في ولا دواء هو ديفينيتيف تريتمنت، هو بس بيتجرب. زائد انه الخطوط العلاجية اللي عم تنحط بهالدراسات هي عم تنترك للمرحلة الأخيرة اللي هي مرضى العناية المشددة. فلما بده يوصل الموضوع لهونيك ايه في ادويه، يعني هن واحد اثنين من الادويه ادويه مضادات فيروسات كانت موجوده، واكيد وزاره الصحه بتقدر تضخها لما بيكون في داعي، وانما هي ما دواء بيروح الواحد على الصيدليه بيجيبه، ما انه دواء روتيني. نجي على المضادات الملاريا كانت موجوده، وحتى هو دواء ما عاد حدا كان يستخدمه، يعني هلا عم نرجع عليه كمان موجود، عم يتامن، وانا بعتقد بده يندعم في حال بعيد الشر مثل عم تقولي وصلنا لهالمرحله هذه يلي هي انه يصير عندنا اعداد بكثره بالمراحل الاخيره اللي بدنا نجرب عليهم علاج تجريبي مثل ما عم يعملوا برا. من شان المنافس ومن شان هالتجهيزات، هلا انا ما في احكي غير على المشفى اللي بشتغل فيها، مشفى تشرين، هي اعلى تجهيز، عدد المنافس ضخم بالنسبه لاي مشفى. الحقيقه لا بدنا نروق. الفكره انه بدنا الحراره هي اهم مشعر. تمام. سوء الحاله العامه، مريض التحسس الربيعي بيسعه، بعدين بيقوم بيروح بيمشي بيلعب بيجيب اغراضه بيتحرك بالبيت بيرجع بيسعل عادي. سعلة الكوفيد 19 المريض في سوء حالة عامة أو تعب، هدة حيل، إرهاق. الحرارة بتظهر ب 65% من الحالات خارج ضمن الفحص، وأكثر من 85% من الحالات خلال سير المرض. يعني بده يسخن فكتير، يعني ما بتخبي حالها. زائد انه لما بيقول لك المريض انا عم بسعل الي 4-5 ايام، الي اسبوعين، الي 15 يوم، الي والله شهرين عم بسعل، عرفتي بتفقد القصه اتجاه انه هي رايحه على الكوفيد 19 تماما يعني.